بايعتك لقيتك في، قعدت بسدك تعيبان واحتاميت لك من هامة الرجلي. أكض شباكك معيدي، أحبنك هواي هواي، ما أحبك شوي شوي. بسيطرة النجف وتقل مقضيات، ولا مرة قلت شعلي. أحب متونك السمرة علي أضحك محابسنا بلا شذرة. باخر معركة كان الرسول يقول لا تهتم، دعت لك فاطمة الزهرة. معروف البشر كل منو يوم يموت، شو بس انت عندك كل منو خزرة. اذا بالحرب كان بظهرك العباس ابو فاضل، منو القاعد بظهره؟ قال ليش عاجبك وتحب علي لهالحد؟ قلت له شماله قلبك محترق هالقد؟ قال انطيني شي بس بعلي موجود. قلت له هواي بس راح اختصر بالعد. علي قل هو الله احد، علي مثل الهوى وازيد، علي برية محمد ينزل، علي برية محمد ينزل. علي بالمعركة لو هد يسوي من الجثث مرقد، علي من يلتفت ما حد. جهنم حارة وهل من مزيد تصيح، لكن بس تسمع بطارة علي تبرد. رجع قال لي شنو انجازاته وتقدره؟ قلت له راح اعد 10. اهم انجاز خلوا وجوهكم صفرة، ثاني انجاز عندكم خبرة بالطفرة، ثالث صار جدكم بالجبن شمرة، رابع لا علي ما صار رابع دوم اول، والدليل الضلع والعصرة. علي رقاب العرب والقادة الذكرة، علي حسين وحسن شايلهم بصدره. علي بالمعركة من حقه ما يندار، جا غير ابو فاضل قاعد بظهره.